يبا بحب الفيديو مالتهم شلون دايفين رواحتهم بالطين على مود المشاهدات، الزوار اللي عندنا. بس والله محمد الفيديو مالتي احسن من فيديو مالتك مال الطين. لا يا فيديو، بس انا مثل تعبت. الوقت تشوف له مكان خلينا نقعد فيه. والله ولا اقعد على هذا الواس مال الفيديو مالتي، شفته واصل مليونين اليوم، اذا ما امشي لي 5 كيلو ما اقعد. لا يا فيديو مشكلة. مال الطين بلا دبرت واحد بالطين انا. يا صعد عندك. صار عندي مليونين، فيديو ما ادري ايش قد. شرفه ما صعد، ثبته وصعد. امشي امشي، انا ما ابي شغل ماكو، خلينا نقعد فيه. علاوي رحم الوالدة، خلينا نستراحه بهذا الموقف. تعبت رجلي راحن. محمد والله في الصدق، انا شك الصدق ما كذب عليك. انا مصعد فيديو عندي مليونين، صار لي واسطه امشي لي اوصل كربلاء بيوم واحد. حقك صار لك واحد صعد المقطع معك ودايف روحك بالطين و24 ساعة تتابع. انا راح امشي محمد، راح امشي. امشي امشي امشي. تعال.